عندما كان عمري 4 سنوات ولد أخي الأصغر عبد الحكيم ولادة طبيعية وبصحة جيدة. وبعد 3 سنوات ونصف تقريبا لاحظت أمي عليه صعوبة في نطق بعض الكلمات والتحكم بالجسد والتوازن، ولكن أغلب الأقارب ذكروا أنه طبيعي ويحدث لكثير من الأطفال بهذا العمر. لكن والداي أصرا على الكشف على أخي للإطمئنان عليه، وبعد الكشف في عدة مستشفيات وبعد التشخيصات شك البعض أن جسمه يحتوي على شحنات كهربائية، وادعى البعض بأن هذه نوبات صرع أو نشاط مفرط. نصح بعض الأطباء بإدخاله روضة لممارسة بعض الأنشطة الجسدية ولتقوية النطق عنده. وهو في 4 من العمر بدأ مسيرته الدراسية، وكنا متفائلين بشكل كبير على أمل أن يتحسن. لكن مع مرور الوقت أصبح أقل توازنا، وقلت مقدرته على المشي بشكل طبيعي، وأصبح كثير السقوط. في هذا الوقت قرر والداي بتشخيص حالة أخي في مستشفى التخصصي بالرياض عند الدكتور هشام الظلام، والذي شخص الحالة بأن أخي مصاب بمرض يدعى NCL، وهو من الأمراض المستعصية ويجعل المصاب يفقد الحواس بالتدريج. وأيضا ذكر أن معدل أعمار حاملي هذا المرض تتراوح بين 6 إلى 12 سنة تقريبا. أثبت الطبيب أن هذا المرض من الأمراض النادرة والتي يصعب علاجها، حيث أن المرض يصاب به شخص واحد من بين 100,000 شخص تقريبا. وطلب الدكتور بعض الخزع من الفخذ ومن بياض العينين لإجراء بعض التجارب والأبحاث. ومن هذا اليوم بدأت مرحلة جديدة وصعبة بالنسبة للعائلة، حيث استلزم علينا السفر بشكل مستمر إلى الرياض، والتي تبعد عن مدينة حائل قرابة 600 كيلومتر، وهذا لإجراء الفحوصات والمراجعات، والتي تحتم علينا السفر قرابة 3 مرات شهريا. بدأ أخي بفقدان التوازن وصعوبة الكلام وعدم القدرة على التحكم بالعضلات، والذي سبب ضمورا في عضلات الجسم وجعله غير قادر على الحركة والاستشعار بحواسه، مما أدى لإصابته بارتخاء البلعوم والمريء، مما سبب مشاكل للرئتين، والذي استوجب إغلاق المعدة وفتح أنبوب خارجي للغذاء. بعد مرور سنوات أصيب أخي بضيق في التنفس، والذي استلزم وجود جهاز للأكسجين على مدار الساعة. وبعد 10 سنوات من الكفاح ومحاربة المرض من قبل أخي، 10 سنوات كان والداي فيها في رباط دائم وعناية لا متناهية. وتحديدا في عام 2011 أصبح عمر أخي 12 عاما، وبدأت حالته الصحية بالتدهور، ودخل على أثرها للعناية المركزة لمدة شهر تقريبا. وبعدها نصح الأطباء باصطحابه إلى المنزل، حيث أنه لا جدوى من تواجده في المستشفى، حفاظا على وضعه الصحي وخوفا من انتقال أمراض أخرى له تزيد من سوء حالته. بعد أسبوع من خروجه من المستشفى، وفي يوم من الأيام استيقظت والدتي لصلاة الفجر وذهبت للإطمئنان على أخي، ولاحظت بأنه مبتسم على غير العادة، فأغمضت عينيها بجواره لا شعوريا، واستيقظت على صوت والدي وهو يقف بالقرب من رأس أخي عبد الحكيم، حيث أدركت أنه قد فارق الحياة. مرت فترة يسيرة بعد وفاة أخي، ومع محاولاتنا في التأقلم على الوضع الجديد وتجاوز هذه الصدمة التي كان لها بالغ الأثر على حياتنا اليومية والاجتماعية. خلال هذه الفترة كنت أعد نفسي للسفر للدراسة في الولايات المتحدة الأمريكية. وفي أحد الأيام وبشكل مفاجئ سقطت والدتي واصطدم رأسها بالأرض، والذي سبب لها كدمة واضحة على الوجه، وتركت أثرا واضحا على عينها، مما استدعى مراجعة الطبيب، والذي بدوره طلب إجراء إشاعات على الرأس للتأكد من عدم وجود نزيف داخلي. هنا كانت الصدمة، حيث تبين وجود ورم سرطاني في الجانب الآخر من الرأس. قمنا بمراجعة إحدى المستشفيات المختصة، وأثبت الأطباء وجود ورم بالفعل،
ويعود عمره إلى 10 سنوات تزامنا مع بداية مرض أخي عبد الحكيم رحمه الله، وبدأت رحلة علاج جديدة. هذه المرة لوالدتي، حيث أن الطبيب وجه بوجوب إجراء عملية عاجلة لاستئصال الورم، ومحذرا بعدم التأخر في إجراءها. لم نكن ندرك مدى خطورة العملية، حيث أن أمي أخفت علينا مدى خطورتها وما أخبرها به الطبيب. أدركنا صعوبة العملية لاحقا بعد أن تم إدخال والدتي لغرفة العمليات، والتي استغرقت فيها وقتا أكثر بكثير من الوقت المتوقع للعملية، مما زاد خوفنا وقلقنا عليها، خصوصا بعد أن عرفنا أن هذه العملية حرجة جدا، وقد تسبب بالشلل الدائم أو فقدان البصر أو الوفاة لا سمح الله. انتهت العملية باستئصال الورم، ولكن بقاء أمي في غيبوبة زاد من هلعنا وحيرتنا نحن والأطباء. وبعد مرور وقت عصيب مملوء بالتوتر والخوف، استيقظت والدتي وسط دهشة الأطباء الذي كانوا في ترقب بالغ للإطمئنان على نجاح العملية من عدمها. والحمد لله استفاقت والدتي وتجاوبت مع الطبيب الذي أبدى فرحة بالغة هو وطاقمه بعد نجاح هذه العملية المعقدة جدا. لم تكن هذه الفترة بالسهلة أبدا علي وعلى عائلتي، خصوصا وأنني قد كنت على مشارف السفر ونحن في وضع حرج كهذا، ولكن الحمد لله الذي من علينا بشفاء والدتي وسلامتها، مما هون علي وأراح قلبي قبيل وداعي لهم وسفري للدراسة في الخارج. وفي الختام، يسافر الشخص منا لا حاملا حقيبته فحسب، بل ويحمل معها الكثير من القصص والذكريات الحزين منها والسعيد، والتي تزيد من عناء السفر ومشقته، لكنها في ذات الوقت تصنع منه إنسانا قادرا على تحمل المسؤوليات، وتجعله ذو طموح ورغبة عالية ليحقق مبتغاه، ويرد ولو بالجزء اليسير مما قدمه له والديه.